كلمات قد تسمعها لأول مرة. الطبيعة. مرحباً بكم. أسئلة جديدة، منافسة قوية، ومعلومات فريدة مع مسابقة عالم دقات الساعة. الأرض قد لبست رداء أخضرا، والطل ينثر في رباها جوهرا. هاجت فخلت الزهر كافوراً بها، وحسبت فيها الترب مسكاً أذفرا. لدينا اليوم أسئلة حول الطبيعة بكلمات قد تسمعونها لأول مرة، ومتسابقون نرى في وجوههم الحماس والاستعداد. منير، فصيح وصريح، هل أنتم مستعدون؟ نعم، مستعدون. السؤال الأول: ما المقصود بكلمة الديجور؟ الظلام. وإجابة صحيحة، ويحسب لكل منكم نقطة واحدة. المنافسة تبدو أنها أقوى مما اعتقدت. إذن كلمة الديجور تعني الظلام. السؤال الثاني يقول: ما معنى كلمة الماء الزلال؟ إنه الماء العذب الصافي والبارد. أصبت، إجابة صحيحة. يتقدم منير على خصمي فصيح وصريح بنقطة واحدة. إذن الماء الزلال هو الماء العذب الصافي والبارد. السؤال الثالث: ماذا تعني كلمة دوحة؟ إنها الشجرة العظيمة المتشبعة ذات الفروع الممتدة. أستخدم هذه الكلمة دائما. أحسنت يا فصيح، وإجابة صحيحة. دوحة تعني الشجرة العظيمة المتشعبة ذات الفروع الممتدة. كلا من منير وفصيح لديهما نقطتين الآن. السؤال الرابع يقول: ماذا تعني كلمة أفانين؟ أفانين تعني الغصن. إجابة موفقة يا منير، ومفرد هذه الكلمة هو فنن. إذن أفانين تعني الغصن، وما زال منير متقدما حتى هذه اللحظة. السؤال الخامس: ما معنى كلمة أريضة؟ أريضة معناها الأرض الخصبة اللينة. يبدو أنك استيقظت من غفلتك يا صريح، وأجبت إجابة صحيحة أخرى. أحسنت. كلمة أريضة تعني الأرض الخصبة اللينة. السؤال السادس ما قبل الأخير: ما معنى كلمة القزع؟ إنه سحاب صغير يتطاير في السماء. إجابة صائبة، وتساو بين منير وفصيح، وتراجع ملحوظ من صريح. إذن كلمة القزع تعني سحابا صغيرا يتطاير في السماء. أما الآن فمع السؤال الأخير والحاسم، فهل أنتم مستعدون؟ نعم. السؤال الأخير والحاسم يقول: ما معنى كلمة أسدام، وما مفردها؟ أنا أعلم معناها، ولكني نسيت مفردها. إنها على طرف لساني. أنا أعرف مفردها، ولكني نسيت معناها. تذكرت. أسدام تعني المياه المتدفقة، ومفردها سديم. إجابة صحيحة يا فصيح. ومن هنا نستطيع أن نعلن أن الفائز في مسابقة عالم دقات الساعة هو فصيح. حظاً أوفر لكل من صريح ومنير، وإلى اللقاء في منافسة أخرى.